قصيدة بعنوان يا لون الطين. يا لون الطين، يا لون الطين في حلقي، تراك حملت أحزاني. رسمت بإصبعي حرفي فصار الطين عنواني، وخططت بإصبعي اسما فكان الاسم بنياني. تشابكت أحرف الكلم فصارت كل تحناني. رسمت هامتي علما فضاع حلم أيامي، وضاع الرسم في كنفي، غدوت أحبس أنفاسي. الحلم كنت أحسبه بين السطور إحساسي، فظننت أنني أخطو برسم الحرف في وادي، ورجوت بأمنية دربي ضللت مسالك عنواني. خفقان القلب في عمري لم يبق شيئا يهواني، وأنا المقهور في وطن ضاعت فيه أحلامي. وصار منحنى عمري ومضاة تعلو أكتافي، والضوء يهتف بهتانا، والضوء يهتف بهتانا كخيط شد أكفاني. وصوت في دجى ليلي يكتب نهاية أشواقي. وقد سرت بلا وعي أنشد دمعا يجفاني، وهذا القلب منكسر يبوح بفيض أشجاني. حزينا صرت مكتئبا بألم هز وجداني، فأنا المقتول في وطن وأنا المسلوب عنواني. حسبت أن بلاد العرب صارت كل أوطاني. هذا النشيد أطربني وهز عمق أسماعي. بصوت العذب تمتمت بلاد الوهم أوطاني. وقد سرت بلا أمل فرحت أنشد أحزاني، ورحت أكتب أشعارا بلون القهر في حالي. زرعت الحلم سنبلة قطفت الوهم أغصاني. مسجونا عشت مرتهنا ألوذ بهش قضباني، ودمع العين منسكب يغطي كل أجفاني. ووطن ضاقت مناقبه وحزن قطع أوصالي. إياك الحزن يقهرك، إياك الحزن يقهرك، فتحمل جم أوزاري وتحمل هما أرقني. فصاغ بؤس أفكاري جريحا عشت أيامي أهش الروع عن حالي. فلا أمل يراودني ولا الأحزان تنساني. شكرا.